دخله في وسطك هيك. الراس فيه. لكن المخ زي المخ. اي هات نجيبوا الصحن نحطوا فيه المخ. خلي فيه هذاك المخ العلوش. هذا مخ العلوش، مخ الخروف حطوه على جنب. بصوا له ذنب ده خليها. هذا كيف ثاني مصري يعني. بص شوية من خشم لحد شوية مش برشا من خشم. هيك انت من نقبة هيك كمان. هذا كيف يجي مصلي. كمل خلاص. هذاك يجي مصلي. هذا يبقى هكا. يساقين على زوز ولا على ثلاثة؟ ساقين. أول حاجة تحل هذه تحلها، كسر من هنا تحلهم هذوم على زوز. مادام هكا على زوز بعد هكا كسر من هنا ومن بعد هذوم على زوز. يعني على ثلاثة جنب. قص على ثلاثة
هذاك يتحل على زوز.